Oh my god, it's very touchy. It's very touchy. Prepare tissues if you are planning to watch the movie. Stop. كان كتير يعني تعودنا قلنا بغدوة بكانا كمان بلا ابني. Amazing movie, you guys should watch it and prepare to cry. لا لا تقول لي الحين بصيح مرة ثانية، شو هالإبداع؟ لا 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 قلت انا اي شيء فيه اولاد ما خلاص. له تمثيله كان هلكني هلك، ما بسامح اخاف، ما بسامح. والله تمثيله يعني شيء يذبحني، ذبحنا ذبحنا. I love the story. يعني مش معقول هاي العلاقات الإنسانية قديش حلوة بالأفلام، يعني مش مطلوب من الفيلم يكون أكثر من هيك، في قصة إنسانية حلوة. So, توفيق.